السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد من السلسلة ديال لو موديل مانجمنت دي زورغانيزاسيون. اليوم ان شاء الله غنشوفو لو ديرني شابيتر اللي هو لو سيتيام شابيتر اللي كيهضر على لا كاليتي توتال. غنشوفو ان شاء الله اول حاجة شناهي لا ديفينيسيون دو لا كاليتي توتال. Alors, selon l'Association française de la normalisation AFNOR, la qualité d'un produit ou d'un service est son aptitude d'un produit ou d'un service à satisfaire les besoins des utilisateurs. يعني كنهضروا على la qualité هو واحد l'élément اللي هو perceptionnel، يعني اللي عنده علاقة مع l'utilisateur ou bien le consommateur. Il a que le consommateur ou bien l'utilisateur satisfait le produit, on peut parler d'un produit de bonne qualité. Il est satisfait, mais un produit de bonne qualité. Alors, la qualité constitue l'un des facteurs déterminants de la compétitivité d'une entreprise. Alors, la qualité, في l'entreprise ديالنا ou c'est un élément qui permet la différenciation. يعني تقدر الشركة تختلف على الشركات الآخرين وتحقق إنجازات عن طريق la qualité ديالها. نمشيو نشوفو دابا la qualité au centre de l'entreprise وكيفاش أنه la qualité كتلعب واحد الدور مهم. كتلعب ثلاثة الأدوار اللي هما دور اقتصادي ودور تجاري ودور حتى اجتماعي. بالنسبة للدور الاقتصادي لا كاليتي المعنى ديالها والمقابل ديالها هي لا غونطابيليتي، المردودية. علاش؟ حقاش حنا فاش اون شيرش باغ اكزومبل لا كاليتي on diminue le coût de revient, on peut augmenter le chiffre d'affaires, automatiquement on parle de rentabilité. Alors, objectifs commerciaux, on parle de l'augmentation de la clientèle, parce que une fois le client est satisfait, alors qu'il يجيب لنا d'autres clients. فاش كيبدا يجيب لنا d'autres clients حقاش bien évidemment la qualité ديالنا مزيانة. هنا كنهضروا على amélioration de l'image de marque, fidélisation de clientèle, la recommandation, etc. Troisième élément, اللي هو l'élément social, الاجتماعي. كيعطينا واحد bon climat social. Au sein de l'entreprise, parce qu'on a la qualité interne ou la qualité au sein de l'entreprise, la qualité de travail, la qualité d'ambiance, la qualité de l'employeur, la motivation de personnel, qui est des personnels motivés, satisfaire les besoins des salariés ou les salariés qui sont satisfaits, la qualité interne. Maintenant, on va voir la distinction entre qualité interne et qualité externe. Parce qu'on a le jauda dans l'entreprise ou le jauda خارج l'entreprise. وهادشي bien sûr et par rapport à l'entreprise ديالنا. Alors, en interne de l'entreprise, parce qu'on a le jauda في الإجراءات الإدارية والجودة في نوعية العمل، الجودة في الأجر، الجودة في جودة العمل، الجودة في مراحل الإنتاج. هذا هو الكاليتي انترن. فاش كنهضروا على كاليتي اكسترن كنهضروا على جودة المنتوج، كنهضروا على جودة لو ميساج كومونيكاسيونيل يعني لا بوبليسيتي. داكوغ، يعني كنهضروا على لو كليون. هنا نقدروا نديروا واحد لا ديستانكسيون ما بين كليون انترن و كليون اكسترن. كليون انترن هما الناس اللي عندهم دي زوتيليزاتور انترن بحال بيرسونيل دو لونتربريز كيتسمى كليون انترن، يعني خاصها تساتيسفير، خاصها تموتيفي. و كليون اكسترن هو الزبون اللي كنعرفو حنا كاملين. Alors la satisfaction des besoins du personnel et des contraintes inhérentes à l'organisation يعني كتاخد بعين الاعتبار لا ساتيسفاكسيون ديال البيرسونيل حقاش مهم وكيساهم بطريقه مباشره في المردوديه ديال الشركه. L'information et la gestion de la qualité totale au niveau interne. بالنسبه لا qualité externe, la satisfaction des besoins et des exigences du client et des acteurs externes, y compris l'intérêt général que cela implique au niveau de la société et le pays. يعني كنهضروا على كيفية رغبات الزبون وديما يكون عندنا داك الهدف ديال انه المنتوج ديالنا يكون دا جودة عالية باش نقدر لو كليون ديما يكون ساتيسفي وهكا حنايا كنبقاو كومبيتيتيف سور لو مارشي. Maintenant, on va voir la mise en place d'une démarche qualité totale. يعني كيفاش ممكن نديروا واحد لابروش ديال qualité totale au sein de l'entreprise. Entreprise ديالنا كيفاش نقدروا نديروا فيها la qualité totale. يعني qualité interne ou qualité externe. La démarche de la qualité totale, يعني كيفاش نديروا une démarche, c'est un ensemble d'étapes afin de mettre en place une démarche de qualité totale. La démarche qualité est l'ensemble des actions à entreprendre pour améliorer la qualité. Elle a pour but d'assurer un travail bien fait en toutes circonstances, depuis la préparation, conception du produit, jusqu'au suivi, contrôle, service après-vente, en passant par la réalisation, production et distribution. يعني جميع les actions
جميع الاشياء اللي كديرهم لونتربريز اللي كيساهموا في سيرورة العمل، يعني باش تكون الخدمة غادية مزيان وتكون الخدمة متقونة quelles que soient les circonstances، يعني كيف ما كان الحال. Et bien évidemment كنا انه نديرو لو سويفي. لو سويفي يعني كنهضروا على لو كونترول، كنهضروا على السيرفيس ابري فونت، يعني لو كونترول هي المراقبه ديال الجوده، السيرفيس ابري فونت هي مراقبه الجوده ما بعد البيع، يعني فاش كندوزو لبعد البيع ممكن نراقبوا الجوده ديال المنتوج ديالنا، نعيطوا لو كليون نشوفوا لو برودوي ديالو واش مزيان، نشوفوا واش كاين دي ريكلاماسيون بزاف على لو برودوي، واش الناس كيتشكاو، واش الناس ساتيسفي. En passant par la réalisation. Réalisation هي الانتاج، كنهضروا على الانتاج، التوزيع. هاد المراحل تا هما خصنا نردو البال لا كاليتي فيهم باش ما يتهرش لينا المنتوج مثلا في لا ديستريبيوسيون، باش في الانتاج يكون المنتوج مزيان ايتترا. دونك فاش كنهضروا على لا ديمارش دو كاليتي توتال كنهضروا على واحد لابروش اللي كتسمى لا كونسيبسيون دو كاليتي توتال اللي كتبازا لينا على واحد لي 5 زيرو ولا كيتسموا لي زيرو اولمبيك. لي زيرو اولمبيك بحال هذوك الاصفار ديال الاولمبيات، داكشي اش كيتسموا لي زيرو اولمبيك ولا لي 5 زيرو. هاد لي 5 زيرو هي واحد لابروش جابونيز اللي كيتبعوها الشركات باش يقدروا يوصلوا لا كاليتي توتال. برومييرمون عندنا زيرو ديفو، يعني نحاولوا نخرجوا منتوج اللي فيه زيرو ديفو، ما يكونش فيه لي ديفو، لي فابريكاسيون سون فاي، انتاج بدون اخطاء. زيرو ستوك، يعني نحاولوا ما امكن انه لو ستوك ديالنا يكون زيرو. علاش؟ باش لو ستوك كوت دو لارجون، يعني لو فيت ديال انه كنكونستيتيو واحد ستوك سي ان كو، كيتسمى كو دو ستوكاج. و نورمالمون ان شاء الله راه لاني بروشين غتشوفوا واحد لو موديل سميتو ابروفيزيونمون اللي غيمكنكم انه تشوفوا هاد لو كو دو ستوكاج. زيرو بان، يعني خاص لو بروسيسوس دو فابريكاسيون ديما يكون بيان انتروتونو باش يكون فيه زيرو بان، يعني ما يطيحش لينا اون بان. يعني هذاك المراحل الانتاج ديما نكونوا مراقبينهم باش في حاله تبان لينا امكانيه ديال انه تكون شي بان نحاولوا حنا نونتيسيبيوها ونقادوها باش الانتاج تبقى غادي في سيوله وما يتوقفش لينا الانتاج ديالنا. زيرو بابي، هنا كنحاولوا نقصوا ما امكن من لي كو ادمينستراتيف، يعني المصاريف الاداريه اللي جينيرالمون الوراق كياكلوا لينا بزاف فيهم، حقاش كنبقاو امبريميو في الوراق ونلوحوا الوراق. كيحاولوا هاد الشركات انه يحيدوا لا بابراس ويخدموا تو سكي ديجيتال. بغيت نصيفط اون نوت دانفورماسيون كنصيفطها ديجيتال يعني باغ ايميل، بغيت نصيفط ان ميل نصيفطو باغ ايميل، بغيت ندير اي انفورماسيون كيف ما كانت كنصيفطها باغ ايميل، اي اوردر او نيفو دو لونتربريز نصيفطو باغ ميل، اي حاجه كنحاول نرجعها ديجيتال او ليو دو بابي. زيرو ديلي، زيرو ديلي هو يكون عندنا لي ديلي يكونوا اوبتيموم. كيفاش اوبتيموم؟ ونحاولوا ما امكن ما نتعطلوش على لو كليون في لا ليفريزون، ونحاولوا ما امكن نفرضوا على لي فورنيسور ديالنا انهم تما ما يتعطلوش علينا في لا ليفريزون، و اون ميم طون نحاولوا انه حنا ما نتعطلوش في الانتاج باش نقدروا ما نتعطلوش في لا ليفريزون ديال التوزيع. Alors maintenant, on va voir les règles de la qualité. شنو هما قواعد ديال الجودة. Connaître avec exactitude les besoins des utilisateurs. moi نعرف بالضبط les utilisateurs شنو خاصهم، المستعملين شنو خاصهم. فاش كنكونوا كنهضروا وسط يعني qualité interne كنهضروا على les utilisateurs. D'accord? Qualité externe كنهضروا على le consommateur ou bien client. خصنا نعرفوا les besoins ديالهم باش نقدروا نساتيسفيهم. Rechercher toutes les causes d'erreurs susceptibles d'intervenir et les supprimer à la base. يعني نحاول anticiper المشاكل اللي يقدروا يوقعوا ونسوبريميهم à la base باش تكون غاديه la production مزيان. 3. Définir les différentes étapes de la réalisation de ce travail et les programmer, les prévoir dans le temps en se donnant une marge de sécurité. وخصني ندير une planification des étapes، يعني خاص المراحل ديال الانتاج، مراحل التوزيع، مراحل الشراء تكون مضبوطه وتكون بروغراميه بالوقت. داكشي باش نقدر نحترم هذيك لا ريغل ديال زيرو ديلي، يعني ما نتعطلش على لي كليون، وباش ما نتعطلش على لي كليون خص كلشي يكون عندي مضبوط ناحيه الوقت. Rechercher les moyens matériels et humains nécessaires à cette réalisation. ما خاصش يكون عندي نقص في الموارد البشريه او الموارد ماتيريال، يعني موارد صناعيه او موارد تكنولوجيه ما خاصش يكون عندي نقص فيهم باش نقدر انه ما يكونش عندي نقص في الانتاجيه ديالي.
Travailler au moindre coût et en conformité avec les exigences définies dans la phase précédente. يعني نحاول ما أمكن أنه ننقص من les coûts ديالي. Ou à titre d'exemple, بحال Renault Dacia, l'usine qui est installée à Tanger, وعلاش جاو تانستالو في طنجة parmi les raisons عندنا la main-d'œuvre qui est qualifiée et à faible coût par rapport à la main-d'œuvre française وعاد en plus que ça عندهم حتى des avantages fiscaux et sociaux. يعني يد العاملة هي يد العاملة رخيصة بالمقارنة ليد العاملة الفرنسية حقاش السميك كاين اختلاف فيه وحتى الدولة كتدعمهم عن طريق بطريقة غير مباشرة عن طريق واحد لي زافونتاج فيسكو يعني امتيازات جبائية وامتيازات اللي هي اجتماعية. Faire un ou plusieurs essais si nécessaire يعني نحاول ندير دي essais قبل ما نخرج المنتوج النهائي يعني ندير ان دي تيست باش كنشوف الجودة ديال المنتوج واش مزيانة ولا ما مزيانة باش نعاود ادابتي لي بروسيدي دو برودكسيون. Fournir le produit du travail dans les délais attendus يعني خصني نحاول ما أمكن أنه المنتوج نعطيه لي زوتيليزاتور في الوقت المحدد ولا الوقت المنتظر ما يكونش ان روتار وما يكونش ان ستوك يعني ما نخليش عندي داكشي في ستوك تا من بعد عاد نصيفطو لو كليون نو اون فوا لو برودوي يتنتج نحاول ما امكن نصيفطو لو كليون باش يبقى عندي زيرو ستوك. Pratiquer systématiquement l'autocontrôle. Vérifier soi-même la conformité de la prestation fournie avec les exigences de l'utilisateur. ديما ندير لوتوكونترول ديما نعاود نكونترولي الشركه ديالي باش ديما نبقى محافظ على لا كاليتي توتال حقاش الا تقت في راسي وقلت لا صافي سي بون لو برودوي ديالي دو بون كاليتي il se peut à un moment يوقع شي مشكل وما يبقاش لو برودوي دو بون كاليتي داكشي علاش خصني نبقى ديما راد البال وكنكونترولي لونتربريز ديالي. S'assurer de la satisfaction finale de l'utilisateur et corriger tout défaut signalé. ديما خصني vérifier l'utilisateur final, المستعمل النهائي, واش satisfait ou pas. Il est qu'un satisfait, c'est bien. Il est qu'un non satisfait ou bien insatisfait. À ce moment-là, شنو خصني ندير؟ خصني corriger les défauts signalés. يعني أي إشكال أي مشكل سينيالاه ليا l'utilisateur أنا خصني نصحو وما نخليهش باش لا prochaine fois مبقيش يتعاود. Et dernièrement, détecter les nouveaux besoins de cet utilisateur. يعني ديما نحاول نرجع للمرحلة الأولى اللي هي نعرف le besoin de l'utilisateur ديالي. Alors, troisième élément de cette partie-là, on met les coûts de la qualité. يعني au cas où j'ai ignoré la qualité, عندنا des coûts. وحتى pour mettre en place une qualité totale, عندنا des coûts. Commençons tout d'abord par les coûts d'une politique qualité. يعني une fois كتحط واحد السياسة كتنهج لونتربريز واحد السياسة ديال الجودة كيكون عندها واحد المصاريف. كاين لو كو دو بريفونسيون دي ديفايونس. يعني مصاريف ديال اللي كيحاولوا ايفيتيو بهم الاخطاء اللي يقدروا يوقعوا لي بان اللي يقدروا يوقعوا. فورماسيون دو بيرسونيل يعني غتشد البيرسونيل ديالها وخصها ضروري تقريه على لامبورطونس دو لا كاليتي وكون كوا راه حنا غنديروا اون نوفيل بوليتيك دو كاليتي توتال اللي خاص كلشي اديري ليها. Amélioration de l'information. هنا l'information خصها تدوز من لا هيرارشي لعند لي سوبوردوني بطريقه سلسه وبطريقه سريعه داكشي علاش خصنا نديرو زيرو بابي. مانتونونس دو ماتيريال كيتزاد المصاريف ديال مانتونونس دو ماتيريال حقاش باش تكون عندنا منتوج مزيان خص ضروري الماتيريال يكون اون بون ايتا. ادمينستراسيون دو سيرفيس كاليتي هنا كنحاولوا نديرو ان سيرفيس اللي مكلف بالكاليتي باش يقدر يتبع لينا هاد المراحل ديال لا كاليتي دو ا ا زد. Le coût du contrôle de qualité. Contrôle successif et autocontrôle. يعني كيولي عندنا deux contrôles. كيكون عندنا un contrôle اللي كيخصهم يديروه les employés ديما خصو يكون autocontrôle وعاد contrôle successif. يعني بطريقة منتظمة خص تكون المراقبة وبطريقة تدريجية باش نبقاو ديما محافظين على لا كاليتي. Évaluation des produits concurrents. خصنا ديما نقارنو ريوسنا مع منتوج ديال المنافسين ديالنا باش نعرفوا واش غاديين حنا مزيان ولا ما غاديينش مزيان. لو كو دو لا نون كاليتي يعني هنا في حالات ما ادوبتيناش اون بوليتيك دو كاليتي وما مسوقينش لا كاليتي. عندنا دي كو انترن و دي كو اكسترن يعني مصاريف اللي عندهم علاقه بكاليتي انترن ومصاريف اللي عندهم علاقه بكاليتي اكسترن. كو انترن فخي جينيرو امبورطون كيكون عندنا مصاريف كبيره
frais de transport pour le retour des marchandises يعني كنبداو نخلصوا الفلوس حقاش السلعه كتبدا ترجع لينا حقاش الكليان ما كتعجبوش كيرجعها. Indemnité de retard pour livraison tardive au client. الا كانت السلعه كتمشي معطله ضروري غيخصنا نعوضوا لو كليون على داك الروتار ديال livraison. بالنسبه للكو اكسترن réclamation de la clientèle الناس غيبداو ريكلاميو يعني الناس ما غيعجبهمش الحال يعني الناس غيبداو يمشيو عند لي كونكورون. dégradation de l'image de marque غتبدا تمشي لينا الصوره اللي حنا تعبنا وضربنا تماره باش نكونوها على الشركه غتضيع لينا diminution des ventes bien évidemment غينقصوا المبيعات ديال الشركه. لو كو دو سور كاليتي يعني الا بدينا كنطلمو ولينا غاديين في هاد الطريق ديال لا كاليتي تولينا كنقلبوا على شي حاجه اكثر من لا كاليتي. هنا كيكون كونترول اكسيسيف يعني كتولي واحد المراقبه معيقه يعني اكثر من القياس. recherche de la qualité maximale au lieu de la qualité optimale يعني كنقلبوا على واحد الجوده ماكسيمال يعني الجوده الماكس alors que au détriment de la qualité optimale. La qualité optimale هي اللي مهمه حقاش la qualité optimale هي كتخلي واحد لا بالانس ما بين la qualité وما بين la logique وما بين le raisonnable. Maintenant, on va voir la troisième partie, les actions pour l'amélioration. أول حاجة هي la formation sur le produit. Pour bien vendre, يعني باش نقدروا نبيعوا ونبيعوا مزيان خاص le vendeur تكون عنده une forte formation, une formation qualifiante qui lui permet de vendre. يعني خاصو يكون maîtriser les techniques de vente ويكون دار une formation في هذا le volet هذا باش يقدر يبيع بطريقة اللي هي مزيانة. L'information sur le produit. Tout vendeur, il doit maîtriser, tout commercial, il doit maîtriser obligatoirement les caractéristiques du produit et l'argumentaire du produit. يعني خاص كل vendeur يكون ضابط مزيان البرودوي ديالو عنده المعلومات الكافيه على البرودوي ديالو وعنده حتى لا دوكيومونطاسيون نيسيسير على البرودوي ديالو يعني كاع الوثائق على البرودوي ديالو عنده يعني خاص يكون عنده لارسيونال يعني العده كامله اللي عندها علاقه بالبرودوي ديالو باش فاش كيمشي عند لو كليون كيقدر يقنع الكليون يقدر يعطي لي زانفورماسيون نيسيسير يقدر يعطي حتى لي كاتالوج ايشانتيون نيمبورط كيل اليمون اللي يطلبوا من عنده لو كليون يعطي ليه. Alors, la commercialisation du produit, alors, le rôle de la force de vente. La force de vente, la force de vente, on a l'ensemble du personnel qui participe à la vente, à la réalisation de la vente. يعني جميع الأشخاص اللي كيشاركوا في عملية البيع. هنا غنشوفوا شنو le profil du vendeur. يعني كيفاش خصو يكون هذا le vendeur. Il doit avoir un bon contact avec ses clients. يعني خصو تكون عنده علاقة مزيانة مع les clients ديالو. Il communique bien. كيعرف يهضر مع الكليون ديالو. Il sait écouter ses clients كيعرف يتصنت لي كليون ديالو. Il s'adapte à chaque type de client يعني كيعرف كيفاش يتادابتا مع كل كليون soit que ça soit client carré que ça soit client ما قاريش que ça soit une entreprise que ça soit un particulier etc. Il doit avoir un bon niveau de culture générale خص تكون عنده ثقافة عامة مزيانة. Il doit être persévérant et résistant au stress يعني خصو يكون مثابر وكيقاوم le stress. La commercialisation du produit بقى لينا فيها une partie اللي هي la communication اللي هي حاجه مهمه بالنسبه للونتربريز. لونتربريز باش تقدر تبيع لي برودوي ديالها وباش تقدر تسوق البرودوي ديالها وتسوق ليماج دو مارك ديالها خصها ضروري تكومونيكي على المنتوج ديالها ولا على راسها. لونتربريز كتقدر تكومونيكي على راسها وعلى المنتوج ديالها اترافير سكون ابيل لا بوبليسيتي كيف ما كتعرفوا لا بوبليسيتي سور لا تيليفزيون سور لا راديو سور سينما سور les journaux sur les affichages dans la rue sur les bus ou bien sur les réseaux sociaux sur internet. Maintenant on va voir la certification comme arme commerciale. Premièrement, l'application des normes internationales. قبل ما نشوفوا هاد l'application des normes internationales, اجيو نشوفوا ensemble شنو هي هاد la certification. Certification هي l'entreprise كتحاول تاخذ واحد certificat de qualité يعني واحد شهاده ديال الجوده وهاد شهاده الجوده كتعطيهم واحد لونتربريز اللي هي معروفه اللي سميتها ايزو International Organization for Standardization اللي هي من اكبر الوكالات المعروفين في العالم اللي كيعطيو لا سيرتيفيكاسيون اللي سميتها لا سيرتيفيكاسيون ايزو. ولكن ما كايناش غير ايزو كاينين بزاف ديال les organismes de certification mais la plus connue c'est ISO.
Alors, les normes sont des documents techniques d'application volontaire élaborés par l'ensemble des acteurs économiques sous la direction des organismes de normalisation. C'est-à-dire, أي entreprise بغات volontairement إراديا بوحديتها بغات دير certification كدير واحد الطلب دو certification لهاد l'organisation internationale اللي سميتها إيزو. وهنا كنشوفوا على حساب السيرتيفيكاسيون اللي بغات دير حقاش هاد ايزو كتقترح بزاف ديال لي سيرتيفيكاسيون. كاين سيرتيفيكاسيون دو كاليتي توتال، كاين سيرتيفيكاسيون دو كاليتي انترن، كاليتي اكسترن، ايتترا ايتترا ايتترا. Maintenant, on va voir la certification en tant qu'outil de la qualité totale. يعني كيفاش لا سيرتيفيكاسيون هي واحد الأداة من الأدوات ديال الجودة العامة. Alors, la certification présente des avantages pour les clients et les entreprises, bien évidemment. شنو هما les avantages اللي كتعطينا بالنسبة لي clients? Avoir des garanties sur la conformité du système qualité aux normes et sur son efficacité. Le client كيكون تايق في هذاك المنتوج على انه راه دو كاليتي، علاش؟ حقاش شاف فيه الطابع السيرتيفيكا ديال ايزو. وبحال السيرتيفيكا اللي كاينه في المغرب عاوتاني ديال وزاره الصحه. بعض المنتوجات بحال الدقيق كنا كنلاحظوا فيه انه كتكون فيه السيرتيفيكاسيون ديال وزاره الصحه، يعني موصى به من طرف وزاره الصحه وراه دو بون كاليتي على حساب وزاره الصحه. diminuer ou supprimer les coûts d'évaluation des fournisseurs. يعني هنا لو كليون سورتو لي كليون اونتربريز كينقصوا عليهم مصاريف ديال تقويم الموردين ديالهم. علاش؟ حقاش اوتوماتيكمون المورد اللي عنده سيرتيفيكاسيون ايزو يعني عنده لا كاليتي، حقاش ديجا ايفالواتو واحد لورغانيزم اللي مكلف بالسيرتيفيكاسيون. Les avantages بالنسبه للانتربريز: valoriser sa démarche qualité sur le plan commercial ou diminuer ou supprimer les multiples audits des clients reçus, accéder à de nouveaux marchés où les normes internationales sont reconnues. هنا l'entreprise كتربح en termes d'image de marque، يعني كتزيد تشهر على ان عندها لا كاليتي. من غير هذا الشيء كتزيد تربح الثقه ديال لي كليون ديالها، وتقدر تدخل اسواق جديده اللي متطلبه فيهم هذيك السيرتيفيكاسيون à l'international. Alors je vous remercie infiniment de votre attention. كملنا لا فيديو ديالنا وكملنا بهاد لا فيديو لو موديول ديالنا. ان شاء الله غنديرو d'autres فيديو فيهم des exercices, des contrôles, des EFM. الله يخليكم، الا كانوا عندكم دي كيسيون نيزيتي با لي بوستي اون كومونتير. انا غنخلي لكم لا باج فيسبوك ديالي وحتى لا بواط ايميل اللي تقدروا تصيفطوا فيها سي vous avez des questions. و n'oubliez pas الله يخليكم الا بغيتو نصيفط لكم مثلا دي كور ولا دي زيكزارسيس ولا شي حاجه، كتبوا لي في كومونتير لي زيميل ديالكم، هكا نقدر نبارطاجيهم معكم. Merci de votre engagement. À la séance prochaine, Inch'Allah.